بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. هنبدأ حلقتنا النهاردة بحاجة جميلة جدا، وانا يعني حبيت اللي انا اوريها لكم لانها فعلا جابت معانا نتيجة وكانت جميلة. فانا حبيت اقول لكم على يعني الوصفة دي، وان شاء الله هتعجبكم. وصفتي دي لعلاج الكحة عند الكبار والصغار. يعني كانت بنت ربنا يشفي ويعافي كل مريض يا رب، كان عندها الكحة، فجبت الخلطة دي يعني ما شاء الله كانت جميلة معاه. وانا هبقى دي الخلطة بتاعتي عبارة عن ده ورق جوافية، وده اللي هو بذور الورد او زر الورد، وبابونك وتيليا. الحاجات دي بتيجي من عند العطار. يعني ما شاء الله انا جربتها وكانت جميلة جدا. يعني الكحة عند الكبار والصغار ان شاء الله هتروح بامر الله. وهنحط عليها ليمون وهنحط عليها معلقة عسل. لو مش حابة ده او ده ممكن تحط معلقة سكر، بس الافيد عسل وليمون. يعني الليمون ما شاء الله بيقضي على اي بكتيريا، والعسل جميل. هقول لكم الاعشاب دي تاني اهي: بابونك وورق الجوافية. ورق الجوافية معروف دايما اللي هو بيشيل الكحة، بس في خلطات بقى حطيناها عليها اللي هو الورد ده، الورد اللي هو الناشف ده، والبابونك وتيليا. دي الحاجات بتيجي من عند العطار. هتروح هتقول له عايز الحاجات دي هيديها لك على طول، وهتلاقيها موجوده عند اي عطار. دلوقتي هنبدا وصفتنا. هقول لكم هعملها ازاي. انا هجيب مصفى زي دي كده عشان هشطف فيها الاعشاب ديت. اصل طبعا يعني اكيد عليها تراب وكده، فاحنا لازم نشطفها. وهناخد شويه من الورد ده وتيليوم وبابوني، وهشطفهم تحت الحنفية. تديلهم شطفة كده تحت الحنفية عشان نشيل منهم اي تراب. هشطفهم بقى عشان نحطهم على النار مع بعض. انا خلاص غسلت الاعشاب بتاعتي اهي. تحطها في قلب على قد معيار اللي انت هتعمليه. انا هعمل كوباية واحدة، فانا هحطها على النار تغلي غلوتين كده لما يبقى شكلها عامل زي اليانسون. وهوريكم شكلها عامل ازاي. انا هحطها على النار وهوريكم شكلها بعد ما تغلي. ده شكلها بعد ما صفتها بالشكل ده كده اهو. لسه ما حطيتش عليها العسل والليمون، وريحتها جميله يعني مش هتقرفي منها ولا حاجه. هي ريحتها طالعه حلوه. هنحط عليها معلقه عسل بقى كده، وهنحط عصره الليمون، نص ليمونه كده. وتقلبي فيها كويس كده عشان العسل يدوب. هي لونها بقى فاتح ازاي لما تحط عليها العسل والليمون. وده الفنجان بتاعنا ده ما شاء الله فعال جدا وعن تجربة. يعني لما كنتش جربتها وطلعت معايا بنتيجة حلوة ما كنتش هقول لكم عليه. وان شاء الله هكتب لكم الاعشاب ديت بردك في صندوق الوصف عشان ما تنسوهاش. وما شاء الله يعني هتجربوها وتعجبكم. وممكن تخلي عندك الاعشاب ديت على طول، يعني في اي وقت. يعني ربنا يشفي ويعافي كل مريض ما يجيبش اي امراض يا رب. ان شاء الله الحلقه تعجبكم. لو عجبتكم الحلقه النهارده متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب ليوصلك الجديد. كانت معكم قناه بالهنا مع ام هنا. مع الف سلامه.